Salut mes chers élèves, j'espère ان شاء الله تكونوا على خير، تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية avec prof امينه. Alors اليوم ان شاء الله، puisque سالينا ال module الاول ديال la typologie textuelle اللي كنا déjà شفنا فيه le texte narratif, le texte descriptif, le texte argumentatif et le texte prescriptif. عرفنا les caractéristiques ديالهم، عرفنا كذلك المميزات ديال كل نوع من هاد النصوص، شفنا كذلك les genres ديال ال texte. Alors puisque سالينا هاد ال module، غادي ندوزو دابا لل module الثاني. Alors بالنسبة لل module الثاني، ان شاء الله غادي نشوفو فيه la nouvelle réaliste اللي سميتها Aux champs، ديال من؟ ديال Guy de Maupassant، ياك؟ Alors غادي نبداو دابا نتدربوا على les œuvres، على les nouvelles، ولا نشوفوا الطريقة ديال الخدمة على les ouvrages، voilà، بحال هكا، ياك؟ Puisque ان شاء الله العام الجاي غادي يكون عندكم ان شاء الله les romans ديال La Boîte à merveilles, Antigone et Le Dernier Jour d'un condamné بالنسبة لاولى بكالوريا. Donc غادي نبداو نخدموا، نتدربوا من دابا كيفاش ممكن اننا نخدموا واحد l'ouvrage. C'est bon, très bien. Alors ركز معايا، حضر معايا عقلك باش ان شاء الله تاخذ le maximum ديال les informations هاد العام. C'est bon, très bien. Alors قبل، الا كنتي باقي ما دخلتيش le groupe واتساب، راه ديما كنحط لكم le lien في la description. C'est bon. هاد le groupe واحد groupe خاص بالتلاميذ du جدع مشترك، كنحط لكم فيه les cours, les exercices، الفروض، وكذلك مراجعات ونصائح بالنسبة لكل ما يتعلق بالمستوى ديال جدع مشترك. C'est bon. Le lien كيف ما كنقول لكم ديما راه كنحطو لكم في la description اولا في اول تعليق مثبت. Très bien. Alors نبداو. Alors بالنسبة لهذا ال module الثاني، اشنو غادي يكون عندنا فيه؟ اشنو غادي نقراو فيه؟ Alors غادي نقراو فيه ان شاء الله هاد l'ouvrage اولا هاد la nouvelle ديال Aux champs، سميتها Aux champs، هي هادي، ياك؟ Alors ممكن تلقاوها هي نيت وعند هاد ال couverture مبدل، ياك؟ ولكن المهم هذه اللي عندكم ان شاء الله في ال module الثاني سميتها Aux champs. شكون هو الكاتب ديالها؟ Guy de Maupassant. ان شاء الله غادي نشوفوا كذلك la biographie ديالو باش نعرفوا شكون هو هذا Guy de Maupassant. Alors بالنسبة لهاد Aux champs، هي واحد la nouvelle réaliste. ملي كنقول لك nouvelle réaliste، c'est-à-dire هي قصة قصيره. Nouvelle هي قصة قصيره، déjà شفتوها في الثالثة اعدادي، ياك؟ Réaliste هي واقعيه. C'est bon. يعني déjà وقعات، يعني واقعية وكتهضر على الواقع المعاش، يعني ما كتهضرش على مثلا شي حاجة imaginaire، شي حاجة تاع الخياليه. C'est bon. يعني كتهضر على الواقع، يعني داكشي اللي نقدروا حنا نشوفوه في la vie quotidienne ديالنا. C'est bon, très bien. Alors بالنسبة لهاد la nouvelle، الا ركزتي معاها وحضرتي معاها عقلك راه غادي تجيك سهله. اصلا هي nouvelle، c'est-à-dire راه قصيره، يعني ما فيهاش بزاف ديال les pages، راه صغيره، ما فيهاش بزاف ديال les pages، يعني دغيا غادي نساليوها ان شاء الله. المهم l'essentiel هو تعرف الطريقة ديال الخدمة على بحال هكا، بحال هكا les romans اولا les nouvelles، كيفاش ممكن اننا نخدمو، كيفاش ممكن اننا نخدمو عليهم، كيفاش ممكن اننا نستخرجوا منهم بزاف ديال الامور. قبل كي خصنا ضروري نعرفوا بزاف ديال les informations على هاد la nouvelle. Très bien. Alors بالنسبة les cours ديال la lecture اللي غادي نشوفوا ان شاء الله دابا، انا كنعطيكم ال planification اللي ان شاء الله غادي نخدموا بها هاد ال module الثاني، ياك؟ Alors اول حاجة ان شاء الله غادي نشوفوا la lecture linéaire ديال هاد la nouvelle. غادي نحاول ما امكن انني نحط لكم بحال هكايا دروس على شكل قراءة، يعني نبقاو نقراوها ensemble comme ça باش كنفهموا le vocabulaire، كنزيدو نضبطوا هاد la nouvelle، كنزيدو ال bagage ديالنا et tout. يعني le jour d'examen ان شاء الله ملي غيتحط لك واحد l'extrait، l'avantage اللي عندك، فرضا كاع ما جبتيش نقطة مزيانه في ال module اللي قبل اولا في الفرض اللي قبل، هاد الفرض ان شاء الله اللي جاي غادي يجيك ساهل. علاش غادي يجيك ساهل؟ بشروط طبعا الى قريتي هاد Aux champs. علاش؟ حيتاش ديك الساعات مثلا في ال module اللي قبل ما كتكونش عارف اش من texte غادي تحط لك، منين، يعني منين غادي يهزو الاستاذ، ما كنكونوش عارفين، حيت كنقراو في la globalité، كنقراو في en général، يعني ما كنقراوش واحد l'ouvrage بالضبط اللي كنكونوا متيقنين اننا غادي تحط لينا فيه مثلا le contrôle. Mais بالنسبة لهاد Aux champs، كنكونوا متيقنين بان الاستاذ ولا الاستاذة ديالنا غادي يهز لينا واحد l'extrait من هاد Aux champs، c'est-à-dire انا الا قريتها كاملة غادي يكون الا ضبطتها كاملة غادي يكون ضامن بلي راه واحد ال partie من هاد Aux champs هو اللي غيتحط ليا نهار الامتحان. C'est bon. Voilà, داكشي علاش كنقول لك رد معايا البال، ركز، راه ان شاء الله راه غادي ان شاء الله الا ضبطتي الامور ديالك راه غادي تجيب النقطه اللي بغيتي. Très bien. من بعد ما غادي نديرو ان شاء الله la lecture linéaire، غادي ندوزو نشوفو la fiche de lecture. Alors, شنو هي هاد la fiche de lecture? اول مره غادي تسمع هاد السميه. La fiche de lecture هي واحد الورقه اللي كيكونوا عندنا فيها les informations générales, des informations، المعلومات عامه، الكاتب، السميه، plutôt السميه ديال هذاك l'ouvrage، السميه ديالو، الكاتب، امتى كتبها، امتى تبوبليات، la date de naissance ديال هذا الكاتب، امتى تزاد، امتى مات، هاد شنو هما les thèmes ديال هاد la nouvelle, et cetera, et cetera. C'est bon? شنو هو النوع ديالها, et cetera. C'est bon? هادي هي fiche de lecture. راه ان شاء الله غادي تكون عندكم العام الجاي. Voilà, حنا بدينا، ياك؟ حنا بدينا، يعني حاول ما امكن انك تلقط هكايا كلمات ودي des informations معاك، حيت هادشي راه ما عرفتيش هاد العام، العام الجاي غادي يجيك غريب، وغادي داك الوقت اللي غادي يلا تضيع انت الوقت فاش انك تعرف هاد les informations، غتلقى واحد اخر déjà كان ضبط الامور ديالو قبل. C'est bon? داكشي علاش كنقول لك ركز معايا. C'est bon? Très bien. ثالث حاجه غادي نعرفوا شنو هي la nouvelle، شنو هي القصه القصيره. غادي نعطيو عليها واحد la définition، ياك؟ غادي نعطيو كذلك les caractéristiques ديالها et tout. C'est bon? Très bien. Après, غادي نشوفوا le réalisme. Le réalisme هو واحد le courant littéraire. ان شاء الله غادي نفهموا، غادي ندير لكم عليه درس بوحديتو على هاد ال réalisme باش تفهموها مزيان. Alors, نهضر لكم عليها en bref. بالنسبه لل réalisme، شحال هادي كانوا بزاف ديال les courants littéraires، كانوا بزاف ديال التيارات الادبيه. واحد منهم كان سميتو هاد ال réalisme. هاد ال réalisme كانوا بزاف ديال les écrivains ولا بزاف ديال الكتاب كيكتبوا في الموضوع ديالو اولا في le thème ديال هاد ال réalisme. C'est bon? كما قلت لكم، ان شاء الله غادي نشوفوه كدرس مستقل. Très bien. من بعد غادي نشوفوا les personnages ديال هاد la nouvelle ديال Aux champs. غادي نشوفوا les personnages ديالها، الشخصيات. كذلك غنشوفوا le cadre spatio-temporel. Le cadre spatio-temporel يعني غادي نشوفوا le lieu وكذلك le temps، امتى. C'est bon? غادي نشوفوا كذلك le schéma narratif. Le schéma narratif هادي راه déjà كنتو شفتوها العام اللي فات، ديال situation initiale, élément perturbateur, et cetera، ياك؟ Très bien. غادي نطبقوها على هاد la nouvelle. Les événements de la nouvelle، ان شاء الله غادي نخدموا كذلك الاحداث ديال هاد la nouvelle، غادي نشوفوا كذلك الاحداث ديالها. غادي نخدموا كذلك واحد ال QCM. اللي ما عرفتش شنو هو QCM, c'est-à-dire question réponse، يعني كي كنت نعطيك واحد السؤال وكنعطيك des cases، كنعطيك مربعات، كنقول لك اختار الجواب الصحيح. C'est bon? غادي نديروه بالنسبه لهاد les événements. غادي نخدموا ان شاء الله في الاخر واحد la révision générale et finalement غادي ديك الساعات نبريباريو les contrôles. Très bien. هادشي بالنسبه la lecture. دابا اجي تعرف شنو هما les cours ديال la langue اللي غادي يكونوا عندك ان شاء الله. Alors, بالنسبه les cours ديال la langue، عندنا اول حاجه واهم حاجه اللي راه ديما غادي نذكركم بالعام اللي جاي. اول حاجه غادي نشوفوا ان شاء الله هي les figures de style. Alors, les figures de style هما اللي ان شاء الله اللي العام الجاي هما اللي غادي تعمقوا فيهم ديال بصح، يعني واحد الدرس اللي عنده الثقل والوزن ديالو في ال programme ديال اولى بكالوريا بالنسبه للغه الفرنسيه. C'est bon? Donc هاد العام ان شاء الله غادي نخدمهم معكم باش ان شاء الله العام الجاي يطلعوا ناضيين. C'est bon? ثاني حاجه غنخدموا كذلك هذا ديك ال schéma narratif، الخطط السرديه. غنخدموا كذلك le schéma actentiel، حتى هي اول مره غادي تشوفوها. كذلك غادي نخدمو le champ lexical، هذا déjà شفتوه العام اللي فات. La focalisation حتى هي غادي نخدموها. Les niveaux de langue، كذلك غادي نخدمو des exercices في كل درس من هاد الدروس. C'est bon? Très bien. Alors, غير باش ندير لكم واحد entre parenthèses، شوفوا، بالنسبه للدروس ديال lycée كيكونوا هما مفتوحين، c'est-à-dire تقدر الاستاذ ولا الاستاذه ديالك يدير لكم شي درس من غير هادو، يقدر مثلا يدير لكم هادو وينقص لكم واحد من هادو، يعني كل استاذ والاجتهاد ديالو بالنسبه les cours ديال هذا ديال la langue. C'est bon? Donc حنا غادي نخدمو le maximum اللي استطعنا اننا نخدمو، غادي نخدمو عليه ان شاء الله. C'est bon? Très bien. Et finalement, بالنسبة la production écrite، غادي نخدمو rédiger une histoire, c'est-à-dire غادي نتبعو. Schéma narratif كيف ما درنا العام اللي فات بالنسبه la nouvelle. غادي نخدمو كذلك le texte argumentatif، نخدمو كذلك على هاد les trois composants اللي مهمين بزاف في اي production écrite وفي اي نوع من انواع ديال la production écrite، اللي هو le vocabulaire, grammaire et la conjugaison. هاد trois éléments اللي الاغلبيه ديال التلاميذ كيمشي لهم النقاط في la production écrite ها بسببهم. C'est bon. وغادي نخدمو كذلك des sujets relatifs au programme، يعني نخدمو مواضيع اللي متعلقين بهاد le champ. C'est bon, voilà، هادشي اللي كاين بالنسبه للدرس ديال او لا plutôt présentation ديال ال programme. ونتلاقاو ان شاء الله في درس جديد.